أنا جاي أحكي لك حكاية حصلت من أكتر من 150 سنة. أنا مش هكون طرف في الحكاية، أنا هحكيها لك زي ما اتحكيت لي بالظبط على لسان صاحب الحكاية، وأنت ليك الحق تصدق أو ما تصدقش. بسم الله، نبدأ حكاية جديدة. كنا ساكنين في قرية من قرى الصعيد، كنت عايش مع أبويا وأمي وأخواتي الاتنين عبد الجبار وفهيمة. كان عندي وقت الحكاية دي 10 سنين، لكن فاكر كل حاجة كأنها حصلت امبارح. كنا عايشين في بيت صغير وقدامه كانت الأرض بتاعتنا. كنا موجودين في آخر البلد، وفي الفجر بنخرج كلنا نزرع الأرض، وعلى آخر النهار بنرجع البيت تاني. كانت حياة هادية ومنظمة، بعيدا بقى عن البندر بالزحمة بتاعته والدوشة. طبعا كان في حوالينا بيوت كتير بنفس النظام ده، بس الميزة إن كل واحد كان في حاله، يدوب صباح الخير أو مساء الخير لما نتقابل في الطريق صدفة. المشكلة الوحيدة اللي كانت بتقابلنا هي الكهرباء، يعني أول الشمس ما كانت بتغرب كانت الضلمة بتحل على المكان، وساعتها الأراضي الخضراء الجميلة اللي انت شايفها بتبقى عبارة عن غابات موحشة، ما تقدرش حتى تبص عليها من شباك أوضتك. ناهيك بقى عن الأصوات اللي بتسمعها طول الليل، وخصوصا في الشتاء. الأصوات دي كانت بتبقى مرعبة مع المطر والريح. كانت بيئة خصبة للجن والعفاريت من أي نوع. أنا شخصيا في الوقت ده كنت دايما بنام في حضن أمي. يمكن إخواتي كانوا بيفضلوا يتريقوا عليا، وبالذات عبد الجبار. عبد الجبار كان فاكر نفسه ما بيخافش، لكن أهو التريقة أرحم من الرعب اللي هعيشه لو نمت لوحدي. المهم، في اليوم المشؤوم ده كنا كلنا قاعدين في الصالة. سراج الزيت اللي كان متعلق على الحيطة واللي كان جاي منه نور بسيط بس مرعب. كنا قاعدين بنضحك ونهزر، ومرة واحدة سمعنا صوت غريب، صوت حاجة بتقع، بس ما كانش صوت جامد. قلنا ممكن تبقى قطة بتلعب بره ولا حاجة. بعد شوية دخلنا علشان ننام، والصبح لما صحينا وقبل ما نخرج من البيت عبد الجبار شاف ورقة مرمية تحت السراج المنور ده. خد الورقة وبص فيها بس ما فهمش حاجة. ساعتها جري على أبويا: يابا يابا، بص أنا لقيت إيه. أبويا خد منه الورقة وبص فيها، بس برضه ما كانش بيعرف يقرأ ولا يكتب. قاله: هي الورقة دي مكتوب فيها إيه يا عبد الجبار؟ قال له: مكتوب إن إحنا لازم نسيب البيت خلال يومين، وإلا مش هنقدر نستحمل اللي هيحصل لنا. بس الرسمة دي أنا معرفش هي بتاعت إيه. معناه إيه الكلام ده؟ ومين اللي جاب الورقة دي هنا؟ معرفش يابا، أنا لقيتها على الأرض. فضل أبويا ماسك الورقة وهو بيقلب فيها كل شوية، وعمال بيبص على الرسمة اللي موجودة. وبعدها سابنا وقال إنه رايح مشوار ومش هيتأخر. قعدت أنا وأمي وإخواتي نكمل شغل في الأرض، والنهار كان قرب يخلص، بس أبويا لسه مرجعش. فين وفين لقيناه جاي قبل العشاء بحاجة بسيطة. كان داخل وشه مقلوب وباين عليه الخوف. أمي قالت له: مالك يا عبد الجوي، وشك مخطوف كده ليه؟ الورقة دي ما اترمتش عندنا احنا بس يا سكينة. لما رحت المحروس علشان أقوله على الموضوع وأشوره أعمل إيه، لقيت معاه هو كمان ورقة زيها. قلت لازم نتأكد من باقي الجيران، وفعلا لما رحنا لهم لقينا معاهم نفس الورقة بنفس الخط ونفس الرسمة. لو ما سبتوش البيت خلال يومين مش هتستحملوا اللي هيحصل. لمينا بعضنا وطلعنا على العمدة، والعمدة ما كانش فاهم حاجة هو كمان. بعد جاب الشيخ عوض اللي أول ما شاف الورقة قال: اللي مرسوم في الورقة دي طلسم من طلاسم الجن. سألوا العمدة، قال له: يعني ايه طلسم؟ ومين اللي ممكن يعمل كده؟ طلسم يا عمدة حاجة كده زي تعويذة علشان تحضر بيها جن وعفاريت. أما بقى مين اللي عمل كده فده لازما يكون واحد بيفهم كويس في الحاجات دي، بس احنا ما عندناش في البلد حد بيفهم في الحاجات دي. ما هو ده الغريب، البلد كلها محدش فيها يعرف يعمل كده. يبقى مين اللي رسم الطلسم ده؟
كلنا كنا قاعدين مرعوبين ومش فاهمين حاجة. اتكلم ساعتها واحد من اللي كانوا قاعدين: أيوة يا شيخنا، يعني احنا دلوقتي نعمل ايه؟ هنسيب بيوتنا علشان ورقة مكتوب فيها كده؟ رديت أنا قبل الشيخ عوض ما يتكلم، قلت له: أنا مش هسيب داري، واللي يحصل يحصل. محروس والباقيين قالوا: احنا كمان مش هنسيب دارنا. شاور لهم العمدة علشان يسكتوا. اهدوا يا رجالة، محدش قال ان انتوا تسيبوا بيوتكم، احنا لسه ما نعرفش مين اللي عمل كده ولا غرضه ايه. لقينا الشيخ عوض بيتكلم بخوف: ايوه يا عمدة، بس الطلسم ده خطير، اللي بيستخدموه ناس مؤذية، يعني لازم نشوف هنتصرف ازاي قبل ما ناخد اي قرار، علشان حتى محدش يتأذي، لان لو الكلام ده طلع بجد هتبقى كارثة وحلت على البلد. انا شايف انه مقلب حد عامله. لا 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 يا عمدة، الطلسم بيأكد انه مش مقلب، اللي كاتب الورقة دي عارف هو راسم ايه كويس، ربنا يستر بقى وما يستخدموش. طب والعمل يا رجالة، ناويين على ايه؟ رد محروس: انا بقول نعمل له كمين، نستناه لحد اما يجي ونمسكه، وساعتها هنعرف هو مين وبيعمل كده ليه. بصراحة الفكرة عجبتني، قلت لهم انا رأيي من رأي محروس، احنا نستنى لحد اما نقبض عليه. بعد كده كل اللي قاعدين وافقوا واحد ورا التاني. طب هتعملوا الكمين ده ازاي؟ قلت له: احنا نختار 5 6 مننا يقعدوا يحرسوا البيوت بالليل، بحيث انهم يبقوا شايفينه وهو داخل او هو طالع من البيت، وكل يوم نغير الوردية لحد ما نمسكه. سألني الشيخ عوض ساعتها: طب والخمسة 6 دول هيقعدوا مع بعض في مكان واحد ولا كل واحد فيهم هيقف قدام بيت؟ لا، انا من رأيي ان كل واحد يقف قدام بيت، اصلهم لو قعدوا كلهم في مكان واحد ممكن ساعتها الراجل ده يروح بيت غير اللي هم بيحرسوه، لكن لما كل واحد يحرس بيت يبقى اكيد هيقع. طب ما هو كده اول ما هيجي هيشوف اللي واقفين، اكيد مش هيقفوا قدام باب الدار، يعني هم هيبقوا مستخبيين في الاراضي اللي قدام البيت. رد العمدة وهو مبسوط: عفارم عليك يا عبد الجوي، كده هيقع هيقع. اتفقنا بعدها ان انا ومحروس و3 رجالة كمان هناخد اول ليلة. عند الحتة دي امي سألته وهي خايفة: هتقعد في الارض لوحدك بالليل يا عبد الجوي؟ اه، وفيها ايه يعني يا سكين؟ فيها ايه؟ انت مش عارف ان الارض بالليل بتبقى مليانة اللهم احفظنا؟ يا ولية ايه اللي انت بتقوليه ده؟ سيبيها لله بس ومش هيحصل حاجة. وفعلا خرج ابويا بعد ما خد البندقية بتاعته معاه، راح ناحية الارض اللي كان بيفصل بيننا وبينها عرض الشارع، يعني حوالي 30 متر. فضلنا نبص عليه لحد ما اختفى وسط الزرع. امي كانت قلقانة عليه، وانا كمان انا وفهيمة كنا قلقانين عليه. اما عبد الجبار فكان قاعد زعلان، كان عايز يروح مع ابويا بس ابويا رفض وما خدوش معاه. ليلتها محدش فينا جاله نوم، وسهرنا مع امي لحد النهار ما طلع. ابويا دخل البيت وكان باين عليه التعب، ما هو سهران طول الليل. امي جريت عليه وسألته: ها، انت كويس يا اخويا؟ لا، ما انا زي القرد اهو قدامك يا ولية، انا بس عايز انام. هتدخل تنام؟ مش تقول لي ايه اللي حصل؟ لا، ما حصلش حاجة. دخل علشان ينام، وساعتها امي دخلت وراه، وانا كمان كنت تعبان فدخلت انام. لقيت عبد الجبار نايم. اول ما عملت صوت في الاوضه صحي، قال لي: ايه ابوك رجع؟ قلت له: ايوه رجع. طب ها، حصل ايه؟ سمعته بيقول لامك ما حصلش حاجه ومفيش حد ظهر، سابني ومشي. انت رايح فين؟ اروح اطمن على الارض. نام انت، ما تشغلش بالك. نمت فعلا، بس لما صحيت كنا تقريبا بعد الظهر. صحيت على صوت البقرة اللي في الزريبة عندنا. فتحت عيني وساعتها لقيت ورقة مرمية جنبي، خدتها زي ما هي وجريت على ابويا، كان نايم هو وامي. دخلت عليهم وانا بجري وعمال انده عليهم، قاموا مفزوعين. بصلي قال لي: في ايه يا ولا؟ ناولته الورقة، قلت له: يابا انا لقيت الورقة دي في الأوضة. مسكها وكانت عينين برقة، بص فيها وساعتها شاف رسمة تانية، كان مرسوم بيت بيولع وناس بيجروا منه.
قال لي انت لقيت الورقة دي فين؟ قلت له لقيتها جنبي اول ما قمت من النوم. قام بسرعة من مكانه وقال لأمي وهو بيلبس جلابيته: اقفلي البيت عليكي وإياكي تفتحي لأي حد قبل ما أجي. وأنت رايح فين يا أخويا وسايبنا؟ أروح أشوف محروس لقى ورقة هو كمان ولا لأ، وبعدها هنطلع على العمدة. إحنا لازم نلاقي حل للموضوع ده. وطلع من البيت وغاب كتير، تقريبا مرجعش غير بعد العشاء. في الوقت ده كانت أمي واخدانا في حضنها وقافلة الباب علينا. كنا ميتين من الرعب، ومع صوت قطة أو أي حركة برا كانت بتترعب زيادة. فين وفين لحد أبويا ما جه، وشه كان متعكر عن امبارح. قعد جنبنا على الأرض وقال وهو زعلان: الظاهر مفيش حل غير إننا نمشي من هنا يا سكينة. نمشي؟ لا، أنا مش هسيب داري. الشيخ عوض بيقول إن الرسمة دي تحذير أخير لينا، وإننا لو ما مشيناش ممكن البيت يولع وإحنا جواه. أنت هتصدق التخاريف دي برضو يا عبدو؟ أنا مش مصدق ولا مكذب يا سكينة، بس قوليلي انتي، الورق ده بيجي الدار ازاي واحنا جواه؟ ومش احنا بس، دي كل البيوت اللي حوالينا كده. انا خايف عليكم يا سكينة. انا لو عليا ما سيبش داري. لا، وانا كمان مش هسيب داري يكش اموت فيها حتى. طب نام انتي والعيال والصباح رباح. وانت مش هتنام؟ لا، انا قاعد شوية، بس انتي والعيال خشوا ناموا في اوضة واحدة، محدش ضامن، وانا هقعد هنا جاركم. امي دخلتنا ننام معاها، وبعدها بشوية حسيت بيها وهي طالعة لأبويا. اتسحبت ووقفت على باب الأوضة. كان حاطط قصعة في وسط الدار ومولع فيها شوية خشب، وقاعد قدامها بيفكر وسارح. أمي قعدت جنبه، قالت له: أنت سارح في إيه يا أخويا؟ خايف من بكرة يا سكينة، خايف ما أقدرش أحميكوا. ما تقولش كده، إحنا طول عمرنا عايشين في حماك. المشكلة إني مش عارف مين عدوي. عارفة لو أعرفه والله لو الجن الأزرق لا أقف قصاده وأفديكوا، بس الغدر هو ده اللي أنا خايف منه. يا عم ارمي حمولك على الله وهتعدي، ما تقلقش. نامت على كتفه ساعتها وهو طبطب عليها. بس فجأة سمعنا صوت البهايم في الزريبة كأنهم كلهم بيزوموا. طلع أبويا جاري على هناك وأمي كانت وراه. لحقتهم وجريت وراهم، وقفت على باب الزريبة والمنظر هناك كان مرعب. البهايم كلها ميتة على الأرض. أمي كانت بتصوت، وأبويا كان مصدوم ومفيش على لسانه غير جملة واحدة: لا حول ولا قوة إلا بالله. وفي وسط كل ده سمعنا صوت صريخ عبد الجبار وفهيمة. أبويا وأمي جريوا على الدار، وكانت المفاجأة: القصعة كان طالع منها خطوط نار في اتجاهات كتير، علشان تكون في الآخر شكل الطلسم اللي كان موجود في الورقة. ومن ضمن الخطوط دي كان في خط قافل باب الدار. أبويا ما فكرش، رمى نفسه وعدى من وسط النار ودخل يجري على الأوضة اللي فيها اخواتي، والحمد لله قدر يخرجهم. كنا واقفين بنتفرج على الدار وهي بتولع، ما كانش في ايدينا حاجة نعملها. أمي كانت بتصوت وتحاول تستنجد بالناس، بس محدش جه. ودي برضه كانت حاجة غريبة. أبويا كان واقف ما بينطقش، بس عينيه كانت مرغرغة بالدموع. النهار طلع، النار كلت كل حاجة. كنا قاعدين في الأرض بتاعتنا، أمي قاعدة على الأرض وإحنا قاعدين حواليها، وأبويا كان جوه البيت وسامعين صوت عياطه. كان بيعيط على الخراب اللي حل علينا. وبعدها لمحنا واحد جاي يجري من بعيد: عم عبد الجوي، عم عبد الجوي. قامت أمي وإحنا وراها علشان نشوفه. وقف قدام أمي كان بيحاول ياخد نفسه. قالت له: في إيه؟ قال لها: عم عبد الجوي فين؟ لمح ساعتها البيت وهو متدمر، وعينيه كانت كلها رعب. يا نهار اسود، انتوا كمان؟ احنا كمان ايه يا ولا؟ ما تنطق، في ايه؟ نص البيوت اتحرقت والمواشي كلها ماتت، وفي ناس لقوها مدبوحة جوه بيوتها. أمي ساعتها خبطت على صدرها. يا نهار اسود. في اللحظة دي طلع أبويا من البيت بهدوء وبصله. قال له: أنت عايز إيه؟ العمدة بيقول لك. لقيت أبويا زعق فيه وكان ماسك البندقية في إيده: امشي من هنا وما ترجعش تاني. جري الولد وفضل يبعد من غير ما يبص وراه. أمي قالت لأبويا: سمعت يا عبد الجوي؟
الواد بيقول إن نص البيوت اتحرقت ولقوا ناس مدبوحة جوا دارهم. برق لها هي كمان. عينيه كانت غريبة. رفع البندقية ناحيتنا. أمي شدتني وشدت فهيمة وحطتنا في ظهرها. عبد الجبار وقف قدامها. بصت له والدموع في عينيها. تعمل ايه يا عبد الجوي؟ هتقتلنا؟ هتقتل مراتك وولادك؟ شد الأجزاء بتاعت البندقية من غير ما يتكلم. أمي زعقت وهي بتترجاه. اعل يا عبد القوي، بلاش. طب اقتلنا أنا وبلاش عيالك. الطلقة طلع. غمضنا عينينا كلنا في نفس اللحظة اللي سمعنا فيها صوت الطلقة، بس بعد ثواني فتحنا لقينا أبويا واقع على الأرض وفي طلقة في صدره. أمي صوتت وجريت عليه. في الوقت ده كان عم محروس جاي يجري من بعيد والبندقية كانت في إيده. أول ما وصل سألنا: انتوا كويسين؟ أمي قالت له: قتلته ليه؟ قتلته ليه؟ لو ما قتلتوش كان هو قتلكوا زي ما الباقيين عملوا في عيالهم. كل اللي دخل داره بعد الحريق طلع وقتل عياله. قوموا معايا، قومي معايا وخليني اوديكي بس حتة امان. قامت امي وهي بتبص على ابويا وهي بتعيط. خدت بايدي وايد فهيمة ومشينا جنب عم محروس. بس فجأة سمعنا صوت عبد الجبار جاي من ورانا. عم محروس. لفله عم محروس علشان يشوفه، لا ماسك بندقية ابويا وموجهها ناحيته وهو بترعش. نزل السلاح يا عبد الجبار، ما تخليش الشيطان يضحك عليك. انت قتلت ابويا يبقى لازم تموت. انا ما كنتش عايز اقتله، بس لو ما كنتش قتلته كان هيقتلكوا. نزل السلاح يا ولدي وخلينا نلحق نهرب. انت كذاب وانا مش هسيبك تهرب. وفي اللحظة دي داس على الزناد. طلعت الطلقة وموقفتش غير في قلب عم محروس. امي كانت واقفة مصدومة من المنظر هي وفهيمة، لكن انا كنت بعيط وانا باصص في عينين عبد الجبار. كان لونها احمر زي الدم، بس كنت قادر اشوف جواها نار، نار بتاكل البلد كلها. امي فاقت من صدمتها لما عبد الجبار قرب منها وهو بيقول بصوت غريب ومرعب: بتهربي مع اللي قتل جوزك؟ ده بدل ما تدافع عنه وتاخدي بطاره. كانت بتعيط وهو بيقرب منها. قالت لاختي بصوت عالي: خد اخوكي واجري يا فهيمة. شدتني فهيمة وجرينا احنا الاتنين. جرينا حتى من غير ما نبص ورانا، بس كنت قادر اسمع صوتها وهي بتعيط وبتترجاه انه ما يقتلهاش، وقادر اسمعه وهو بيضحك وبيدوس على الزناد. وفي اللحظة دي بس لفيت ورايا. كنت ببص على امي اللي وقع على الارض تحت رجليه، والبندقية كانت في ايده غرقانة بالدم. رفع راسه وبص ناحيتي، ضحك. كملت جري ورا فهيمة. كنا بنجري وجنبنا النار كانت بتاكل في الارض والبيوت. كنا بنجري وسط الخراب والدم، ومرة واحدة سحابة سودة غطت المكان. وقفت، بس فهيمة شدتني وهي بتصوت: احنا لازم نطلع من هنا، ما توقفش. فضلنا نجري واحنا مش عارفين رايحين على فين. كنت سامع صوت ضحكته في وداني، وكمان كنت سامع صوت صويت اهل البلد وهما بيتعذبوا وسط النار. جرينا كتير لحد ما في الاخر ظهر النور وانزاح الغمام. ساعتها وقفت وبصيت ورايا. ما كانش فيه غير الدخان والبيوت الخربانة. وشفته من بعيد ماسك البندقية وحاططها على كتفه وبيضحك. هربت أنا وفهيمة. فضلنا ماشيين لحد ما قابلنا ناس بعدينا بكتير. أول ما حكينا لهم اللي حصل، كبيرهم طلب منهم يجهزوا حالهم علشان يرحلوا. وفعلا مشينا الأرض بعيدة. وإحنا في الطريق فهيمة طلبت منه يحكي لنا إيه اللي حصل ومين اللي عمل في أهلنا كده، وليه هو أول واحد مشي بعد ما حكينا له. سكت شوية. من زمن الزمن حكالي جدي عن الأرض، وقال لي إن ساكنها الجن من آلاف السنين، لكن الجن اللي موجود فيها جن واعر بيختفي لحد ما يدي السكان الأمان يعمروا ويزرعوا، وبعدها يجي ميعاد الحصاد يظهروا ويقضوا على الأخضر واليابس لحد ما يجي سكان تانيين، وبرضك الجن بيسيبوهم يعمروا ويزرعوا، وفي ميعاد الحصاد يخلصوا عليهم. حلقة مقفولة ما بتنتهيش،
وكل قبيلة بتيجي ما بتعرفش حكاية اللي قبلها. احنا أول مرة نشوف حد قدر يهرب منيهم، وأكيد سابوكوا تهربوا علشان تأكدوا الحكاية بعد ما الناس كدبتها سنين كتير. محدش فينا رجع للأرض دي تاني، لحد ما في يوم وبعد ما عدى 60 سنة قررت أرجع وأعرف إيه اللي حصل. لقيت أراضي مزروعة وبيوت عمرانة. سألت أهل البلد عن الناس اللي كانت موجودة قبلهم، بس قالوا إن محدش كان ساكن هنا، وإنهم عدوا بالأرض دي لقوها فاضية فقرروا إنهم يعمروها. مشيت من البلد، بس وأنا خارج لفيت بصيت ناحية الأرض، وساعتها شفته كان واقف والبندقية على كتفه وبيضحك في وشي. وبكده تبقى خلصت الحكاية اللي حكاها جد لأبويا، وأبويا حكاها لي، وأنا حكيتها لكم علشان تحكوها لأولادكم وتفضل تتنقل من واحد للتاني ليوم الدين. بصيت لأبويا وأنا مستغرب، بس محدش عارف مصير الناس اللي هناك إيه. محدش عارف يا ابني. وبالمناسبة أنا رحت هناك من كام سنة، لقيت البلد عمار، ولما سألت قالوا لي نفس الكلام. محدش يعرف مين أول ناس سكنوا الأرض دي. بعد سنة أبويا مات، ومعرفش ليه فجأة قررت أحكي الحكاية. يمكن علشان بدأت أشوفه في أحلامي واقف وسط بيوت محروقة وأرض خراب، واقف والبندقية على كتفه وفي ابتسامة خفيفة على وشه، بيفكرني بالحكاية وبيقول لي اوعى تنسى اللي حصل وما تحكوهوش. فقررت أحكي، يمكن يسيبني في حالي.